سلام سلام، كي راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو انتم في احسن الاحوال. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم حاجة تبرد لكم على قلوبكم. كما تعرفوا يعني الشربات يعني مطلوبه بزاف في الصيف، و surtout حنا في ولاية غليزان يعني السخانه ما تسلكها غير الشربات مكلاسيا، surtout كي يكون عندك مناسبة ولا يعني ضيوف ولا هكذا دير لهم شربات يعني ب les glaçons ولا ب la crème، تجي شابه بزاف surtout في المناسبات. تقدري ديري panaché يعني jus مع la crème وتقدميها مع tartelette ولا يعني تجي شابه كفكرة يعني للحفلات والمناسبات. ان شاء الله ربي يفرح كامل وليداتكم ان شاء الله وتفرحوا انتم تاني. كما راكم تشوفوا نروحوا مع بعض المقادير بلا ما نطول عليكم. ما تنساونيش تضغطوا لي على هذاك ال j'aime باش الفيديو يطلع في محرك البحث. وشكرا كامل اللي انضموا للقناة، نقول لكم مرحبا بكم، القناة قناتكم. الحاجة الاولى عندي لتر ونص تاع ماء، ما يكون بارد. الا كي باغي تستهلكيها تمتم ديري ماء بارد يكون مكلاصي. عندي كاس حتى الكاس وربع تاع السكر، صراحة انا من بعد زدت، ديري روحي حتى الكاس وربع حتى الكاس ونص اللي يبغيها حلوة بزاف. عندي نص كاس تاع حليب كيما راكم تشوفوا هنا. انا طريقه تاعي بغيت نديرها بال flan، flan vanille. الا كان عندك ال flan متوفر vanille تقدري ديريها بال flan، تعطيه un goût شباب احسن من la vanille. الا ما كانش عندك هذا ال flan ديري la vanille، يعني ديري ربع مغرف صغيرة ولا نص مغرف صغيرة تاع la vanille. بصح من الاحسن يعني تخدمي ب flan، flan تجي شابه، تجي ما شاء الله، تجي ال goût تاعها بنينه بزاف. flan vanille ولا كان عندك تاع الليمون تقدري تخدمي بتاع الليمون. هنا درت زوج مغارف تاع flan ودرت ربع مغارف صغار تاع غبرة الشانتي. روحي حتى زوج مغارف غبرة الشانتي يكونوا كبار كيما راكم تشوفوا. ومن بعد ندير l'acide citrique، حمض الليمون. هذا يتباع عند لوازم الحلويات، يعطيك 10 mille، يعطيك ما شاء الله. قول له اعطيني حمض الليمون، يتباع عند لوازم الحلويات. دي منه مغرف كبير، عفوا مغرف صغيرة ماشي كبيره، مغرف صغيرة ناكد لكم parce que كنت قوو تجي القروصيه فيه. وديري مغرف كبيرة من هذا حمض الليمون اللي هو تاع الشربات، هذا spécial للشربات. وهنا درت عطر الليمون، ديري مغرف صغيرة تاع عطر الليمون، مغرف كبيرة من هذاك حمض الليمون، مغرف صغيرة عفوا من حمض الليمون، ومغرف كبيرة من هذا la soupe arôme. هذه الصفراء la soupe arôme، هذه تاع الشربات، هي spécial للشربات. هنا الا كان عندك عطر الليمون تقدري ديري عطر الليمون، ما كانش عندك تقدري تعصري الليم الا كان عندك الليم. هنا خلطي كامل هاد المقادير مع بعض. كل ما خلطتي كل ما دارت لك هذيك الرغوه. هذيك الرغوه من تجي من الحليب، الحليب هو اللي يدير لنا ديك الرغوه، والشونتي هي اللي دير لنا هذيك الرغوه. كل ما ميكسيتي كل ما الرغوه ولات يعني كيما حنا نقولوا تزيد معاك. كيما راكم تشوفوا لهنا، هنا في هذه المرحلة دوقوا شتوا الكاس تاع الحلاوة هذاك هو، parce que كاين اللي يبغيها حلوة كاين اللي يبغيها ماشي حلوة. انا صراحة زدت لها نص كاس، يعني للامانة نبغي شوية الشربه تاعي تكون حلوة. وميكسيت كامل هاد المقادير مع بعض كيما راكم تشوفوا. والشربات تنشرب باردة، لو كان تشربيها حامية يبان لك ال goût تاعها ماشي شباب. تنشرب مكلاصيه كيما حنا نقولوا، فيها هكا شوية ريحه ال glaçons باش تجيك بنينه. جربوها، بردوها مليح مليح، ديروا فيها les glaçons، خلوا les glaçons هكذا كي تشوفوها بدات دير la glace يعني هذاك هو البنه تاعها تما. وقدميها لضيوفك هكذا من يجوا، ولا بغيتيها يعني تقدميها مع la crème ما تخليهاش تتكلاصا، برديها مليح مليح، ديري un morceau تاع la crème فيها وقدميها يعني لضيوفك هكذا من يجوا يعني ضيوف ولا الافراح راهم جايين، المناسبات، صحاب الباك، صحاب بكالوريا، صحاب ال BEM ان شاء الله ربي يفرحهم، صحاب ال sixième. ديريها مع la crème من يجوا هكذا تقدميها لهم، ديريها مع مملحات، ديريها مع les tartelettes. كيما انا في ولدي في ال BEM درتها مع les tartelettes، درت ال panaché مع les tartelettes تاع ال citron. وتقدري ديري تقدميهم حتى مع المملحات يعني من يدخلوا. كما عارفين surtout في غليزان عندنا السخانه بزاف، هذا ما يسلك، يسلك غير البرود. كيما راكم تشوفوا لهنا هذه هي الشربات تاعي. شوفوا الرغوه اللي ديرها تجي من هذاك الحليب. هنا ديروا غير نص كاس حليب parce que كنت ديروا الحليب بكاس تجيكم الرغوه بزاف، فهمتوا؟ وانا مانيش باغية الرغوه كامل فيها الرغوه، بغيت غير من الفوق ديروا هذيك la mousse. هذه هي الشربات تاعي كيما راكم تشوفوا. شوفوا اللون تاعها ما جاش foncé بزاف parce que ما درتلهاش يعني ملون يعني اصفر ولا، تكتفيت غير ب la soupe arôme. وهذه هي الشربات تاعي. قدموها بالصحة والهنا ان شاء الله. المهم اكدوا لي غير على بردوها لي وقدموها باردة. هنا قلت لكم ما تنساوش la vanille، ديروا la vanille ولا ديروا تقدري ديري حتى la vanille وتزيدي يعني ال flan، يعني ديريهم في زوج فاني تجي شابه. كل ما يعني نكهتيها كل ما جات الشربات تاعك بنينه. وشوفوا يعني كيفاش جات ما شاء الله. شوفوا هذيك الرغوه تحسبوا la crème راه فيها. وتقدري حتى يعني من تخلطي وتكملي، كانت عندك شوية تاع la crème تخلطيها كامل تميكسيها مع هاد ال jus اللي هي citronnade، تولي فيها بنة la crème، فهمتوا؟ يعني غير شوية تاع la crème ميكسوها، تكون في ال vanille ولا ميكسوها، تعطيك هذا ال goût تاع la crème. كي تشربيها تبني بنه تاع la crème. الا ما بغيتيش ديري ب la crème، بغيتيها غير بال goût تاع la crème. هذه هي، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. اللي راهي باغية تخدم على روحها يعني كمشاريع يعني صيفية ولا، هاد الشربات يعني ناجحة 100%. نعتمدها انا في الصيف بزاف، surtout يكون عندي ال flan يعني نخدم بها. الا ما كانش عندك ال flan قلت لك تقدري تكتفي غير ب la vanille. المهم ديروا la vanille في الشربات باش يعطيكم un goût اشباب. حتى راهي كاينه la vanille تاع ال lime، راهي كاينه عند لوازم الحلويات la vanille بال lime، يعني فاني تجي شابه. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. نقول لكم مع السلامه، نتلاقاو في فيديوهات جديدة ان شاء الله من وصفات Cuisine Rouge السهلة والبسيطه. مع السلامه.